السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي مطبخ أم فرح. اليوم بغيت ندير معكم الغداء تاعي جواز مرقاز ب la sauce tomate والبيض مقلي، من البيض مقلي من الفوق. دوك راني نطيب في المرقاز، ومن بعد ان شاء الله دوك ندير la sauce tomate تاعي، نطيبها في الزيت تاع المرقاز ان شاء الله. ومن نكملو هكا ولا نعاودو نردو المرقاز في la sauce، ومن بعد نديرو بيض عليها. دوك من بعد نعاود نوريكم. دوك ندير la sauce طيب وتكمل، نوريلكم البيض كي نديروه من الفوق ان شاء الله. هنايا راني درت la sauce طيب، درت لها شوية ملح وحرور فلفله حمراء. دوك نزيد لها شوية ماء ونخليها طيب غاية، ومن بعد نزيد المرقاز فوقها، نخليه تكتك معاها، ومن بعد ندير البيض. هنايا راني درت المرقاز في la sauce tomate، نخليه يتكتك شوية قد ما تنشف غير شوية، وندير فوقها البيض. هنايا راني درت البيض فوق la sauce والمرقاز، خليهم نديرهم petit feu وخليهم يطيبوا شوية حتى تعقد شوية، وبعد نوريكم في الصحن التقديم ان شاء الله. وها هي لا وجدت الحمد لله، راني حطيتها في الصحن التقديم مع شوية تاع خيار، دوك نحطوها، وشهيه طيبة. وشكرا لكم، مع السلامة.